معكم مصطفى مسوي. اليوم الحلقة الثالثة راح ناخذ الشكل الموجود أمامنا عبارة عن مكبس إضافة إلى صمامات. في عندي مكبسين، مكبس الأول ثنائي ومكبس الأول أحادي. راح نفعل أو نشتغل على المكبس الأول. في عنا الإكس صفر، هي حالة الحساس لما يوصل المكبس إلى النهاية، إلى الكبس الأعظمي. وفي حالة اكس واحد لما بيعود المكبس الى الخارج. اذا في عندي في حال دخول المكبس الى الداخل، في حالة عودة المكبس الى الخارج. في عندي اكس صفر وعندي اكس واحد. بقابله الصمام العامل على هالشي هذا اللي هو واي صفر وواي واحد. كيف بدي انا اشتغل؟ كيف بدنا نشتغل على هالشغل هذا؟ في حال اكس صفر وصل المكبس الى اكس صفر، بنقول له يفعل الصمام واي صفر. وفي حال وصل المكبس ل اكس واحد، يشغل الصمام واي واحد. بنشوف الشغل هذا مباشرة اوتوماتيك، بالشغل اوتوماتيك صار، لان اكس واحد ادى الى تفعيل الصمام واي واحد، واكس صفر ادى الى تفعيل الصمام واي صفر. لا يحتاج الى اي عمل، وتلاحظوا انه الامر بسيط جدا جدا. راح نحاول نحسن البرنامج بطريقة أخرى، بمعنى دائما درءا للأخطاء يجب أن يتفاعل الحساس واي صفر وواي واحد حتى لا يعطي البرنامج بالحساس واي صفر وواي واحد. يعني لازم نحن نقول إنه لما عندك إكس صفر فعل واي صفر، ولكن عندما إكس صفر وليس واي واحد، حتى لا يكون في خطأ بالإعطاء بالحساسات. إذا أعطانا خطأ بالحساسات ممكن تؤدي إلى خطأ بالمكبس، نحن بدنا نحاول نتدارك هذا الخطأ. كيف بنأدي هالأمر هذا؟ بنحسن بالبرنامج، ندخل إلى إكس صفر وليس واي واحد، وليس واي واحد، وإكس واحد وليس واي صفر. طبعا ما أدى إلى أي تغيير بالبرنامج، مجرد درءا للأخطاء. في حال أعطى هون في عنا حساس واي صفر وعنا حساس واي واحد جيفري أو عاطي للإشارات، إشارة إنه الصمام لازم يشتغل بالواي صفر، ولكن ليس عندما يكون بالواي واحد، ويشتغل بالواي واحد ليس عندما يكون بالواي صفر. يعني حتى الحساس لا يعطي خطأ. طب تعالوا لحتى نشتغل على المكبس الآخر. بدنا نشغل المكبس الآخر على نفس المبدأ الأول. بنلاحظ في حال اكس 2 واي 2، طيب وفي حال اكس 3 شو بدنا نعمل؟ إذا واي 2 هون، عفوا الاي 2 لازم تكون مخرج كنا على اساس نحطها. فعل هون لازم نحط الست. لاحظوا هون في عندي او في عنا هون روسور. في حال وصل المكبس الى اكس 3 لحاله اوتوماتيكيا يتحرر، لذلك انا بحاجة الى ذاكرة لحتى تحافظ على المكبس في النهاية. نفس الشيء هون، احنا بحاجة الى ذاكرة حتى تحافظ على المكبس في النهاية، على الصمام عفوا في النهاية. اذا هون ست واي 2، وفي حال اكس 3 ريست واي 2. نشغل البرنامج ونشوف. طب في حال ما حطينا ست او ريست، حطينا مخرج عادي اكس 2 ست واي 2، عند تشغيل البرنامج شو بصير معنا؟ زي ما نلاحظ كيف الحركة بتتم، لا يتفاعل، بحاجة إلى أن يحافظ على وضعه بالست. نوقف البرنامج ونظبط واي 2
إلى set y2. نعيد تشغيل البرنامج. إذا تم الأمر بصورة منطقية مقبولة. نوقف البرنامج وناخذ الخيار الجديد. الحالة الجديدة معنا هي تنظيم العمل. بمعنى لاحظنا نحن عن تشغيل البرنامج انه كل مكبس يعمل لوحده، يعني المكبس الثنائي يعمل لوحده والآخر يعمل لوحده. نحن بدنا ننظم هذا العمل بحيث كلاهما يخرجان معا وكلاهما يعودان معا. كيف بدنا نعمل هذا الموضوع؟ بنوقف البرنامج قبل، وبنمحي كل البرامج القديمة لحتى نعمل على مبدأ جديد وبرنامج جديد. إذا كيف بدنا نبرمج هالموضوع؟ في حال كان المكبس عند x0 وكان المكبس الآخر عند x2، وقلنا احتياطا يجب أن لا يكون عند y1 الصمام. بهالحالة خلي المكبس يرجع إلى الخارج أو يطلع إلى الخارج وتقوم y0. وفي حالة المكبس الآخر x2 و x0 أيضا المكبس الآخر إلى الخارج set y2. هاي في حالة خروج المكابس معا. العودة في حال المكبس الأول عند x1 والمكبس الآخر عند x3، واحتياطا لا يكون الصمام عند y0، ليس عند y0. خلي المكبس يرجع عودة إذن y1، والمكبس الآخر في حال كان عند x3 والمكبس الأول عند x1 ريست للصمام y2. بنجرب البرنامج ونشوف. رجع المكبسان معا وعادا معا. طبعا يجب أن ننتظر عدة دورات لحتى نشوف إنه الوضع عم يتم بنفس الأمر ولا في شيء يسبق آخر. x1 لاحظوا x1 أو المكبس الأول نطر الآخر حتى وصل. إذن تم البرنامج وفق ما هو مطلوب. نوقف البرنامج. لاحظوا البرنامج وقف من جهة وتابع من جهة أخرى. طبعا المكبس توقف لوجود عفوا المكبس الأول توقف لعدم وجود روسور، أما الآخر تابع الحركة لوجود روسور أدى إلى إعادته إلى وضعه الطبيعي. لإرجاع المكبس الأول إلى وضعه الطبيعي نحن لو شغلنا البرنامج ما بيشتغل البرنامج حاليا. ليه؟ لأن في عنا شرط x3 يجب أن تكون x1 متوافق مع x3 هون في الشرط هنا، وx2 ليرجع لازم يكون متوافق مع x0، x2 يجب يكون متوافق مع x0. لذلك لحتى يرجع المكبس الأول حتى نرجع نقدر نتابع بالمثال، لذلك يجب حذف x3. بنلاحظ x3 إذا تم حذفها وتم تشغيل البرنامج من جديد يعود الوضع إلى سابق عهده.
نعيد إكس 3 إلى ما كانت عليه حتى لا نبقى في البرنامج بشكل سليم. شوف المثال الجديد. شو عنا مثال جديد؟ راح نحاول نبرمج هالوضع هذا بالطريقة التالية. المكبس الأول إلى الخارج ويقف عند x1، ثم المكبس الثاني إلى الخارج ويقف عند x3. يعود المكبس الأول إلى وضعه الطبيعي إلى x0، ثم يعود المكبس الثاني إلى وضعه الطبيعي عند x2، ثم نرجع إلى المكبس الأول، وهكذا. كيف بدنا نبرمج هالوضع هذا؟ أول شيء بنلغي نحن شو عنا هون، وبنشوف شو بدنا نشتغل. أولا نقول في حال x0 و x2 يعود المكبس الأول إلى الخارج، x0 و x2، وإلا نحن ليس y1 المكبس الأول إلى الخارج أي y0. المكبس الثاني في حال وصل المكبس الأول إلى x1، يعني بيبدأ من x2 المكبس الثاني وينتظر المكبس الأول إلى أن يصل إلى x1، وبالتالي بنضيف x1 يتفاعل y2. العودة كيف بدها تكون؟ لما x1 المكبس الأول عند x1، لما المكبس الثاني يصل إلى x3، وبالتالي بنقول x1 و x3 وليس y0، بنقول يتفاعل الصمام y1. عودة المكبس الثاني من x3 عندما يصل المكبس الأول إلى x0، وبالتالي المكبس الثاني عندما يكون في x3 والمكبس الأول عندما يعود إلى x0 حرر y2. نجرب هذا البرنامج ولنرى. المكبس الأول خرج، انتظر المكبس الثاني، المكبس الثاني انتظر، دخل المكبس الأول وعاد المكبس الثاني بعده. إذن تتم الأمر بشكل نظامي. نوقف البرنامج ونرى ما لازال لدينا من مثال جديد. مثالنا الجديد راح يكون على مبدأ المكبس الأول ثنائي الصمام راح يعمل 3 مرات خروج ثم عودة، خروج ثم عودة، خروج ثم عودة، ومن ثم يعمل المكبس الثاني مرة واحدة خروج ثم عودة. راح نحاول بهذا المثال نستعمل الأزرار X6 و X7 لبداية العمل. أولا دعونا نبرمج هذه المسألة من خلال هذا البرنامج، برنامج اللادر. نلغي جميع نلغي البرمجة السابقة. نحن في الحالة الأولى بدنا المكبس الأول خروج 3 مرات، إذا مثل العادة بنقول x0 x2 ليس y1، إذا y0. عودة المكبس عندما يصل إلى x1 y1. خلينا نتابع بالعداد الثاني ونشوف كيف بدنا نحسن هذا الأمر. x2 x0 set y2
x3 ريست y2. هذا البرنامج هو البرنامج الطبيعي اللي استعملناه في البداية. كيف احنا بدنا نخلي هذا الأمر يعمل على مبدأ العداد 3 مرات هنا ثم مرة هنا. نوقف البرنامج، يجب إضافة عداد. كوننا قلنا 3 مرات هنا، إذا يجب أن يكون هنا يوجد عداد. العداد يجب أن يكون فوق هذا السطر تابع للمكبس الأول. نقول عند عودة المكبس يقوم بالعد برقم 1 وليس عند خروج المكبس، وبالتالي نقول عند شو هو عودة المكبس؟ y1. إذن عفوا y1 ونضيف عداد بنسميه C1 كاونتر راكنري واللي بده يعد 3 مرات. كيف نلغي العداد؟ قبل ما نلغي العداد بنقول هون في حال بدنا نضيف خيار في حال ليس C1، يعني إذا لم يكن هذا الخيار مفعل، عفوا إذا لم يكن العداد محققا بنضيف ليس وليس C1. إذا كان العداد لم يكتمل تابع عملك ليس C1 بيقوم المكبس بالمتابعة. لاحظوا 1 عم يعد العداد، 2 وهي الثالث. من خلال هالأمر هذا راح نفهم موضوع التعاقب أو التسلسل، يعني كل مكبس أو كل جزء من العمل يسلم الجزء الآخر العمل. بمعنى لحتى نحقق هالتعاقب هذا بنضيف هنا C1 ومنشوف شو صار معنا. نجرب البرنامج مرة أخرى. هاي المكبس الأول عمل لوحده، لم يعمل المكبس الثاني لعدم تحقق C1 اللي هي 3 مرات، 2. وهي المرة الثالثة عاد المكبس وعمل المكبس الآخر، ولكن المكبس الآخر لن يقف. لماذا؟ لأن C1 محققة، X0 محققة، X2 محققة. أما بالنسبة للمكبس الأول ليس C1 ولكن C1 محققة. إذا نحن بحاجة إلى إلغاء C1، إلى عودة تسليم المكبس الثاني العمل إلى المكبس الأول. وبالتالي ماذا نقول؟ نلغي C1. كيف نلغي C1؟ نضع هنا عند ريست y2 لنجرب y2 عند عودة المكبس الثاني y2. نرى العمل مرة أخرى. نجرب البرنامج 1 وهي الحركة الثالثة. تابع العمل المكبس الأول والثاني. لماذا؟ يجب تحسين هذا الأمر. كيف؟ لا يكفي أن نقول عند y2 ريسيت، يجب تحقق أيضا خيار جديد. يعني لما يتحرك المكبس الثاني مباشرة تفعل y2 وبالتالي C1 ألغيت وتابع العمل المكبس الأول. لذلك سنضيف خيار آخر هنا أو بارامتر آخر نقول له X3. X3 أي عندما يصل المكبس الثاني إلى X3 ويعود سيتحقق هذا الأمر. نجرب البرنامج مرة أخرى ونسرع البرنامج من هنا. لاحظوا هذا خيار تسريع العمل، هنا المكان معدل وهنا نسرع 1
2 3. إذا تحقق، عاد المكبس الأول ثم عاد المكبس الثاني. إذا المكبس الثاني سلم العمل إلى المكبس الأول بإلغاء C1. طيب كيف بدنا نخلي هذا البرنامج يعمل على مبدأ زر تشغيل X6 وزر إلغاء X7؟ نوقف البرنامج، نضيف بارامتر جديد، نضيف أولا صفر في الأعلى حتى نضع X6. نقول X6. ماذا سيفعل X6؟ سيحقق عداد فقط واحد ونسميه C0. ماذا سيفعل هذا العداد؟ نقول عندما يتحقق C0 لا يبدأ العمل. C0 يجب تحقق C0. إن لا يوجد C0 أي أن لم نضغط على X6 لن يعمل هذا المكبس الأول، وإذا لم يعمل المكبس الأول لا يتحقق عداد العداد، وبالتالي المكبس الثاني لن يعمل. إذا ومن البديهي أن نلغي هذا C0 من طريق X7. نلاحظ العمل الآن عند تشغيل منظومة العمل لا يعمل شيء، ينتظر أن نضغط على X6. نضغط على X6. إذا عاد العمل 1 2 والثالث. سلم العمل إلى المكبس الثاني، المكبس الثاني تعمل ثم سلم العمل إلى المكبس الأول وهكذا. إذا تحقق معنا هذا الأمر. فينا نضيف خيار جديد. هذا الخيار هو عند خروج المكبس الثاني ينتظر وقتا ليعود. كيف ذلك؟ نأتي إلى هنا، نضع زمنا ونقول أن هذا الزمن سميناه T1. نعطيه زمن كل 10 هي ثانية، نعطيه 30 ثواني ثم يعود. بعد 3 مرات هنا يخرج هذا المكبس ثم ينتظر 3 ثواني ثم يعود. نلاحظ العمل لن يعمل قبل الضغط على X6. 2 3. خرج المكبس الثاني، ينتظر هنا، لاحظوا، ثم عاد واشتغل المكبس الأول وهكذا. إلغاء العمل عن طريق X7. X7 انتهى العمل مباشرة. X6. إذا أصبح عندي زر تشغيل وزر إلغاء. X6 المرة الثالثة عمل. لاحظوا أنه العد تابع. كيف يمكن إلغاء العد أيضا ب X7؟ هنا عندما أوقفت العداد كان 2 هنا، لاحظوا 1 2. أوقفت C0 وبالتالي وقف العد، ولكن C1 ما زال محتفظا ب2. كيف نفعل ذلك؟ نتابع X6. لاحظوا تابع العد وتابع العمل 3 ثواني. X7 أوقفنا. حتى نقوم بذلك نوقف البرنامج، نضع هنا X7، نلغي X3، سنعيدها مرة أخرى. هنا نضع X7 ونضيف هنا X3 بعد هذه X3. يعني إما Y2
وإكس 3 أو إكس 7. نرى البرنامج مرة أخرى. إكس 6 1 2 3. يعمل بشكل عام نظامي. انتظر 3 ثواني وعاد. الآن سنضغط على إكس 7 بعد العد الثاني. إذن نلاحظ سي 0 التغيت وسي 1 التغيت أيضا. لما نضغط على إكس 6 سيعود من جديد العمل. 1 2. إذن تم الأمر. بتمنى تكونوا استفدتوا من هالحالة هاي، وإن شاء الله ببرنامج أو عن طريق برمجة المصعد راح تشوفوا في عنا حالات جديدة إضافة إلى التعقب عن طريق خط إنتاج، وبنشوف هالوضع هذا إن شاء الله على خير. الله يعطيكم العافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان معكم مصطفى من السويد. إلى اللقاء.